السلام عليكم الاخوان. الفيديو ديال اليوم غنطرقوا فيه على واحد الموضوع اللي هو مهم بالنسبة لينا حنا كحرفيين. بالنسبة لهذا الموضوع الاخوان هو ديال ال devis. كيعيط لك client كيقول لك اجي اخويا تشوف ليا واحد الخديمه، كتهز انت فعلا كتهز انت طوموبيلتك ولا موتور وكتمشي ديك ولا ديك الوسيلة النقل اللي عندك انت، كتمشي كتشوف داك ال client وكتمشي كتشوف ديك الخديمه وكتوصل كيقول لك خذ ليا العبار وتيوريك هذا الشيء وهادي هادشي بغيت نصايب هادي وهادي وهادي، وكيقول لك خذ ليا العبار باش تصيفط ليا ال devis. فعلا انت داك الشيء اللي كدير، كتمشي كتاخذ العبار ديالك والمسائل، كتضيع مع واحد ساعتين ولا 3 سوايع المكانه، وكتمشي وكيقول لك صايب ليا ال devis تاع la main d'œuvre وصايب ليا ال devis تاع السلعة اللي غتفورني ليا. فعلا انت داك الشيء اللي كدير، غير كتمشي كتصايب المسائل ديالك كلشي كتصايبو وكتصيفطو لذاك ال client. وكاينين عندك ثلاثة الاحتمالات اللي عندك: يا اما داك السيد يجاوبك يقول لك اودي راه لقيت قل منك، يا اما يقول لك راك غليتي عليا نقص ليا شويه، يا اما ممكن ما يجاوبكش كاع. وما اكثرهم هادوك هما اللي كثر كاع. اشنو هو الغرض ديالهم؟ كيصوني عليك باش انك فقط انه هو ياخذ بك العبار ويعرف بك الثمن، يعني ماشي بالضرورة هو ماشي غرضه باش انك تخدم ليه ولا شي حاجه. يعني عنده جوج حوايج. وهاد الناس هادو هما اللي كثارين الاخوان، بحال هاد العناصر هما اللي كثارين. وشكون اللي كيمشي ضحية في هذاك الشيء؟ كيمشي فيه ضحية داك الحريفي مسكين. وابسط مثال انا نعطيه لك دابا، انا فيا انا اليوم عيطت لي السيده، مشينا عندها باش اننا نشوفوا ليها واحد الخديمه، ومشيت وضيعت معاها تقريبا من 10، دابا راه 1 هادي، وانا راجع وجيت عندها بحوايج الخدمة وشفت ليها داك الشيء، وفي الاخر شفنا معاها كاع داك الشيء وخدينا العبار وخدينا، وفي الاخر فاش قالت لينا اعطينا الثمن، اعطينا الثمن، قالت لك اودي راه بزاف، راه لقيت قل منك، قلت لك اسمح لي الشيء اللي خسرات عليك. هذا راه الاخوان هذا راه مشكل خاص يتعاد فيه النظر. والله انا جيت عندك خاصك تخلصني على ديك ال déplacement، سواء خدمت معاك سواء ما خدمتش معاك. خدمت معاك تبارك الله، ما خدمتش معاك راه خاصك تخلصني على ديك ال déplacement اللي ديبلاسيت عندك، حيتاش انا جيت عندك ضيعت معاك وقتي، ضيعت معاك المازوت ديالي. يعني انا شنو غنستافد انا الا جيت عندك وعطيتك العبار وعطيتك سميتو وعطيتك وقتي وسميتو، في الاخر ما كاين والو. يعني هذا راه مشكل. هذاك الشيء راه فعلا كيبقى ارزاق، ولكن بعيدا عن الارزاق. يعني جيت عندك ديبلاسيت عندك خاصك تخلصني على ديك ال déplacement اللي. وهذا المشكل هذا الاخوان قليل اللي كيهضر عليه في السوشيال ميديا صراحة الله، كاع في الحريفيه يعني قليل اللي كيهضر على هذا المشكل هذا. وهذا المشكل كنعانيو منه حنا بزاف بزاف، حيتاش كاين بعض المرات الا عيط عليك ثلاثة الناس اربعة الناس في السيمانه، وفي الاخر ما كتخدم مع حتى شي واحد فيهم. يعني غير كتمشي كتصايب لهم ال devis وصافي، غير كياخذوا بك العبار ويعرفوا بك الثمن صافي، الصلاة على النبي ولا اله الا الله وصافي، والله العظيم لا اله الا الله. المهم انا ان شاء الله نكون وصلنا لنهاية الفيديو الاخوان، نشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد وموضوع جديد ان شاء الله، والسلام عليكم.